بعد ما شفنا المراح بديت رحلة بحثنا على الحوم الشعبية، ومن الغابة هذه اللي أمامكم بدينا توغلنا لهنا. الوسيلة الوحيدة للتواصل هي الإشارات لتحديد أماكن بعضهم البعض نظرا لشساعة المكان، وإحنا كالعادة قربنا من العباد هذوما وسمعنا حكايتهم وحكاية الليل متاعهم. طيح لوط، طيح لوط. خويا هاكم انا قاعدين صاحبي، هاك تشوف صاحبي فاضي على البلاد صاحبي، ما عندنا عما نعملوا صاحبي، نشربوا ما همنا في شيء، ربي يسهل لنا الناس الكل نعيشوا البر، ايش باش نعملوا صاحبي؟ قاعدين لهنا هاك تشوف حمشه وراكشين الناس الكل على رواحنا، ولاد حومه في بعضنا وجونا احلى جو صاحبي. ربي يفرج علينا ان شاء الله. لا احكي لنا على حومتكم في الليل. حومتنا صاحبي هانيه لاباس، عايشين لاباس صاحبي، ما عندنا حتى زيت في الحومه، الناس الكل تشيخ على رواحها وتروح، لا عندنا لا مشاكل لا زيد لا حتى شيء. عبيد هكا تزيد في سامحني معناتها الحكومة الكل تزيد علينا في الكلام اللي احنا نبراكي ونسرقوا ودرسنا، انتي عايشين لاباس الحمد لله يا رب، احلالنا نخدموا الناس الكل خدامه، 20 نسكروا بها 10 نسكروا بها صاحبي، وخير الناس الكل. عامل اعتصام صاحبي، الدولة ماهيش عاجبتني، كي رئيسها كي وزارة نتاعها كي المجلس النواب نتاعها ماهيش عاجبتني الدولة صاحبي. معناها فما اللي يقرفوا في ساحة محمد علي والقصبة، انت مقرف القاعدة. أنا مقرف لهنا صاحبي في القعدة مولات حومتي مقرف، هاك تشوف. يا سبسي يا ربي رخصلنا في هذيا على الأقل، هادي على الأقل حس بينا شوية، 16 100 17 18 وين ماشي؟ ايش بيك يا معلم؟ قول له يا ودي راهي رخيصة، راهي الدنيا بلاد رخيصة، رانا توانسة الناس الكل في بعضنا، معناتها مش لهالدرجة تغلينا في 1800 ولا حمراء وبيضة. تونس نخدموا ب 20 نمشيو نسكروا ب 20، نهار الجمعة مصروف للدار، ربي يتوب علينا ما عندنا ما نعملوا نهار الجمعة. عليكم سلام صاحبي. طيح كاميرا اللوطه لو. صاحبي لحظة برك، قصدة ربي هذه. شنو هذه؟ ربي هذيك déjà الكعبة الثانية وحاره بالبيعات. مازالت سهريه ولا ايه؟ Apparemment مازالت. Apparemment. شنو القاعدة ديما لهنا؟ هذيك هي صاحبي ولاد حومه، نحن نتلموا بعضنا نحبوا بعضنا ولاباس وخيار. احكي لي على حومتك في الليل. نحن حومه مسالمه، ثم عباد برشا عباد في بالهم نحن غجر على الاخر، فما نحن رانا ماناش غجر. يعني فكرة شنو؟ نحن بردلوزي رجال على الاخر، هاكم الرجال لا حيز لاس وراس برج خوات ولا تكلموا الكل خوات على الاخر. عملية الحومه ذي برج الوزير ماخذين عليها فكرة، لان احنا لا مرة انا مصوحب طفله من الزهر طلعت قالت لي عندكم رمال متحركة في برج الوزير، والله نحن محلينا والله محلينا. فكرة مش normal. احنا كان جينا خايبين اقسم ما عامل انا في روحي، كل ما نقعد لهنا راني اعتصام اعتصام حتى يسقط النظام. عذبنا يا خويا. كيفاش معناتها؟ عذبنا يا خويا. بالله نعطي كلمة، نسكروا جهازنا، نعملوا جهاز. لحظة نعطي كلمة برجولية، ما توريش وجهي يا رد بالك توري. أنا فرقة حملم فذيا عذبتنا والله، راه عذبتنا يا دي ليه مش عاملة فينا نحن بردوزي. تمشي تطيح الزطلة يبعثوك ترويج، تطيح على السرقة يبعثوك بتحويل، ديما خاسرها البارتي معاهم صح؟ شكوى رب العالي غير هو اللي ديري في البلاد عايشين في غمامة طالبين السلامة أسرنا يا مولانا صرف علينا حشيش في كتامة خلونا كل يتامة لحساب فيلم القيامة. المعادلة اللي حاولنا فهمها في رادس، أحيانا نلقاو نهج واحد يفصل بين أفقر الأحياء وأرقى الأحياء في رادس، والغريب أنه أبسط الأشياء تختلف لهنا حتى في الكياس والإنارة العمومية. هو نحن الحي ذي هو راقي نشوفوا فيه. تي عباد لاباس عليه لهنا خويا، غاديك عباد تسوفري خويا، خاصنا باش ناكلوا البقبقيق، عرفت البقبقيق كي عملوها في الحبس خبز وحليب وسكر، خاصنا باش ناكلوها نحن، وعبادك تشوف صاحبي عايشه وجوها باهي على الاخر صاحبي، تفرج ها. شنو هي ينجموا يعيشوا مع بعضهم هكا. حبوا يعملوا لنا سور يعني، والله حبوا يعملوا لنا سور، حبوا يعملوا لنا سور، ولاد نتاع رادس 8 اللي جاوا البارح حبوا يعملوا لنا سور اقسم بالله. وين ماشي؟ وين ماشي؟ داري انا في حومتي وقاعد في داري. وين كنت؟ وين كنت؟ وين كنت هذيك امور اخرى، هذيك اموري في حومتي في الزيتون. الحومه شو اسمها الحومه هذه؟ هذه الوليجه. الوليجه. اي شنو هي الوليجه في الليل؟ في الليل اجواءها باهيه محترمه، والناس تقدر بعضها وتحب بعضها، وكان لنا حاجة هذه نتفاهم مع بعضنا، الكبار يحكموا بالصغار. فماش مشاكل، فماش قلقه؟ لا بالعكس، فماش حتى مشكل، ما ثم حتى مشكل، الناس تحب بعضها ويقدروا بعضهم، والصغير يقدر الكبير وصل. ايش عملت من كعبه؟ اي شراب عندي، عملت 8 كعبات بيره، فهمت، والحمد لله. عقاب شيخه هذه ولا كي غير بدات السهرية؟ لا هذه يوفى الحب. صحيح يوفى الحب. اي علاش يوفى الحب؟ يوفى الحب نروح ارواحنا وعندنا زول خليه للناس اللي تحب تشيخ. احنا ناس ما عندنا كبار، يزي شربنا يوفى الحب. غدي كريم الفيالة. اعطينا موال عندك انت لحلة جنوبية. محليك يا دلول. تو لا اله الا الله. وريم الفاي يا نا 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 يا الخاوي تلعبون أسيدا نا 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 رزيق عريس اليوم. كنا في الزهر نعمل في قهوة. احكي لي على حومتك في الليل. الحوم هيك تشوف فيها عباد قاعدة غادي، عباد لهنا، انا نضاف نمشوا للزهر على رواحنا، نمشوا نعمل طرايح رمية، نروحوا جونا باهي للدار، نضاف شيخين عاملين جو. تقرا ولا شنو؟ لا نقرا، نرجع نقرا الشهر الجاي، تو بطال. تو بطال؟ تو بطال. معناها تقرا ولا بطال؟ تو بطال، لحد الان بطال، الشهر الجاي نرجع نقرا. عشيري السلام عليكم. والغوال. احكي لي على حومتك خويا في الليل. خويا كثر فيها حومه ديما حافلة جوها باهي، وكنا رسبة هكايا وما فهم شيء. وديما لاباس الحمد لله يا رب. السلام عليكم. السلام خويا. عشيري. خويا حومتنا بالدنيا، خويا جونا باهي ويرحم والديهم الناس كل، وجونا مريقل. برج وزير شنو رايك فيها؟ بالدنيا صاحبي حومتنا ذيك وكرنا. حومتك في الليل. حومتنا في الليل خويا فيش تختلف على الحوم الاخرى؟ في الحوم الاخرى خاطر حومنا بالدنيا، نحن نعيشوا ناس سلاس، نحن خيان كي جاري كي خويا كيف كيف، الناس كل نعيشوا ولاز وجونا مريقل على برشا.